السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي وأخواتي، أهلا بكم في قناتي فسر حلمك مع علا. أتمنى أن تكونوا بخير دائما يا رب العالمين. أقدم إليكم اليوم تفسير رؤية الديك الرومي في المنام أو طبخ الديك الرومي في المنام. بالنسبة للرجل، إذا رأى أنه بيقوم بطبخ الديك الرومي في المنام، هي الرؤية بتعني الحياة السعيدة التي يعيشها هذا الرجل، وأنه سيحصل على الكثير من الأموال في الفترة القادمة. رؤية السيدة المتزوجة بأنها تطبخ ديك رومي في منامها يعني السعادة، المناسبات السعيدة، الاستقرار العائلي التي ستحدث لها بإذن الله قريبا. بالنسبة للبنت العزباء أو المرأة المطلقة أو الأرملة، فهي رؤية مبشرة جدا بالخير. تعني لها الأفراح القادمة، تحقيق أمنية والسعادة القادمة إليها قريبا بإذن الله، ونهاية الأحزان. وتعني أيضا زوال البعض من الهموم والأحزان وقدوم الأفراح كما ذكرت. بشكل عام هي رؤية مبشرة جدا، سواء كانت الرؤية للرجل أو للمرأة، بقدوم السعادة والأفراح والمناسبات السعيدة بإذن الله. أحبابي وأخواتي، أتمنى أن يكون التفسير قد أفادكم. لو مش مشترك في القناة، من فضلك اشترك وفعل زر الجرس، اختار الكل، والضغط على زر اللايك ليصلكم كل جديد. تحياتي لكم جميعا.